في دقائق معدودة نذكر فيها الله تحفنا فيها الملائكة وتغشانا فيها الرحمة، ويذكرون العظيم جل في علاه في من عنده. ويقال لمن يجلس في مجالس أكرم الأكرمين، يقال لمن يجلس في رياض الجنة، يقال لمن يجلس في حلق الذكر بإذن الله في ختام المجلس: قوموا مغفور لكم قد بدلت سيئاتكم إلى حسنات. عن حنظلة الأسيدي رضي الله عنه قال: لقيني أبو بكر رضي الله عنه، وكأن أبو بكر قد لمح في وجه حنظلة الحزن. قال: لقيني أبو بكر رضي الله عنه فقال: كيف أنت يا حنظلة؟ قلت: نافق حنظلة. فعظم الأمر على أبي بكر رضي الله عنه، كاتب الوحي عند رسول الله صلى الله عليه وسلم يتهم نفسه بالنفاق. قال: وما ذاك يا حنظلة؟ قال: نكون عند رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكرنا بالنار والجنة حتى كأننا رأي عين، فإذا خرجنا من عند رسول الله صلى الله عليه وسلم وعافسنا الأزواج والأولاد والضيعات نسينا كثيرا. فعظم الأمر والكرب على أبي بكر، وقال: والله إنا لنلقى مثل ما تلقى. ثم ذهبوا إلى معلم الأمة الخير وإلى مربيها، إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال حنظلة: يا رسول الله، نافق حنظلة. فقال صلى الله عليه وسلم: وما ذاك يا حنظلة؟ قال: نكون عندك يا رسول الله تذكرنا بالنار والجنة حتى كأننا رأي عين، فإذا خرجنا من عندك وعافسنا الأزواج والأولاد والضيعات نسينا كثيرا. فقال صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده لو تدومون على ما تكونون عندي وفي الذكر لصافحتكم الملائكة في فرشكم وعلى طرقكم، ولكن يا حنظلة ساعة وساعة. يا حنظلة ساعة وساعة لا تعني أن العبد يقضي جل وقته في البعد عن الطاعات أو الإغراق في الملهيات. يا حنظلة ساعة وساعة تحكي لنا قصة قلب حي، قلب لما فارق مجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم بلحظات تفقد ذلك القلب، فإذا شيء من الدنيا وشهواتها قد دخل إلى ذلك القلب فاتهم نفسه ولم يبرئها، حتى عاد إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فبين له الحال. هذه القلوب التي كان يعيش بها صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، يدققون في أعمالهم، يدققون في نياتهم، يحاسبون أنفسهم، ولذلك كانوا من المسارعين في الخيرات المنتهين عن المنكرات، بل المنتهين حتى عما قد يشغلهم عن الله ولو كان من المباحات. وقد أمرنا الله سبحانه وتعالى أن نتفقد بضائعنا التي سنقدم بها عليه، أن نتفقد أعمالنا التي سنقدم بها عليه جل جلاله، فقال: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. يقول ابن القيم رحمه الله: قد دل على وجوب محاسبة النفس قول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، أي لينظر أحدكم ماذا قدم ليوم القيامة من الأعمال، أمن الصالحات التي تنجيه أم من السيئات التي توبقه. وقال قتادة رحمه الله: ما زال ربكم يقرب لكم القيامة حتى جعلها كغد، ليستنهض هذه النفوس الغافلة، هذه النفوس التي قد ران عليها الذنوب والمعاصي وحب الدنيا وشهواتها إلى أن تدرك نفسها قبل فوات الأوان. ولذلك كان السلف رحمهم الله يتواصون بينهم بهذه المحاسبة. هذا عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول: حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا، وزنوها قبل أن توزنوا، فإنه أهون عليكم في الحساب غدا أن تحاسبوا أنفسكم اليوم، وتهيئوا ليوم العرض. أتدرون يا أحبة ما هو يوم العرض الذي يقصده عمر؟ يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية. لا يخفى على الله من أمرك شيء، لا يخفى على الله تلك الخلاوات التي انتهكت فيها المحرمات، لا يخفى على الله تلك المظالم التي أخذتها، لا يخفى على الله تلك الكبائر والفواحش التي فعلتها، وكذلك لا يخفى على الله تلك الصلوات التي حافظت عليها.
ولا يخفى على الله تلك الصدقات التي بذلتها، ولا يخفى على الله سبحانه وتعالى تلك الصالحات التي عملتها، لا يخفى على الله شيء. ولذلك كان السلف رحمهم الله يحاسبون أنفسهم محاسبة دقيقة. هذا الأحنف بن قيس العابد الزاهد يقول: من كان يصحبه قال كان عامة صلاته الدعاء، وكان يجيء إلى المصباح الفانوس فيضع أصبعه فيه ثم يقول: حس من حرارة وألم النار، ثم يقول معاتبا ومحقر لنفسه وهو العابد الزاهد: يا حنيف، لم يقل يا أحنف، يا حنيف ما حملك على ما صنعت يوم كذا وكذا، يا حنيف ما حملك على ما صنعت يوم كذا وكذا، يا حنيف ما حملك على ما صنعت يوم كذا وكذا. متى آخر مرة يا أحبة وقفنا مع أنفسنا وقفة صادقة ثم قلت لنفسك يا فلان ما حملك على ما صنعت يوم كذا وكذا؟ ما حملك على الذنب الفلاني؟ أما أنا لك أن تنتهي من ذلك الذنب؟ وهذا إبراهيم التيمي رحمه الله يقول: مثلت نفسي في الجنة آكل من ثمارها وأشرب من أنهارها وأعانق أبكارها. قال: ثم مثلت نفسي في النار آكل من زقومها وأشرب من صديدها وأعالج سلاسلها وأغلالها. ثم قلت: أي نفس أي شيء تريدين؟ قالت: أريد أن أعود إلى الدنيا فأعمل صالحا. قلت: فأنت في الأمنية فاعملي. يا أحبة، نحن نعيش في أمنية ملايين بل مليارات من البشر. منهم من يريد أن يعود إلى الدنيا فيقول: أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. ومنهم من يريد أن يعود إلى الدنيا فيحافظ على تلك الصلاة التي كان يضيعها. ومنهم من يريد أن يعود إلى الدنيا فيتوب من ذلك الذنب الذي أصر عليه حتى توفاه الله عليه. ومنهم من يريد أن يعود إلى الدنيا فيتزود من الصالحات لما يرى لأهل الجنة من الدرجات. يا أحبة، الحسن البصري رحمه الله يقول: لا يزال العبد بخير، لا يزال العبد بخير ما كان له واعظ من نفسه وكانت المحاسبة من همته. ما دام أن في قلبك واعظ دائما كلما فعلت ذنب قال: يا فلان إلى متى وأن تفعل هذا الذنب؟ إلى متى وأن تقابل نعم الله بالمعاصي؟ يا فلان أما تخاف أن تموت على هذا الذنب؟ ما دام هذا الواعظ في قلبك فأنت على خير. لا يزال العبد بخير ما كان له واعظ من نفسه وكانت المحاسبة من همته. وهذا مالك بن دينار يقول رحمه الله: رحم الله عبدا قال لنفسه: ألست صاحبة كذا، ألست صاحبة كذا، ألست صاحبة كذا، يذكرها ذنوبها. قال: ثم زمها ثم خطمها ثم ألزمها كتاب الله فكان لها قائدا. والحسن البصري رحمه الله يقول في قول الله تعالى: ولا أقسم بالنفس اللوامة، قال: لا تجد المؤمن إلا يعاتب نفسه: ماذا أردت بأكلتي وماذا أردت بكلمتي؟ يا أحبة، نحن في الحياة الدنيا عندنا حسابات دقيقة جدا. تجد الإنسان دائما يحاسب نفسه محاسبة دقيقة في الأمور الدنيوية: كم كسبت اليوم؟ كم خسرت؟ وكيف أقدر أوفر المبلغ الفلاني في الوقت الفلاني؟ وتجد بعض الأحيان يعاقب نفسه ويحرم نفسه من ملذات الدنيا علشان هذه الحسابات الدنيوية. وهذا الأمر ليس عيب، لا يعاب عليه المؤمن، لكن العيب، كل العيب، أن يغاب هذا الحس وتلك الدقة في حسابات الآخرة التي والذي نفسي بيده أنه يترتب عليها الفوز الحقيقي الأبدي أو الخسارة الأبدية الحقيقية. يا أحبة، عمر بن الخطاب رضي الله عنه الذي سمعنا مقولته آنفا حينما قال: حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا، كان ممن يطبق هذا الكلام. يقول رضي الله عنه عن نفسه قال: لما كان صلح الحديبية، وصلح الحديبية للذي لا يعرفه هو صلح كان في ظاهره أنه جور على الإسلام والمسلمين، لكن حقيقته فتح للإسلام والمسلمين. قال عمر: وقد حملته الحمية لأجل الدين، وذهب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله أنرضى الدنية في ديننا؟ فرده الرسول صلى الله عليه وسلم ردا جميلا وقال: يا عمر إني عبد الله ورسوله ولن يضيعني. عمر بن الخطاب كان يرى هذا الاعتراض على رسول الله صلى الله عليه وسلم ذنبا عظيما يحول بينه وبين الجنة. قال رضي الله عنه: قال: فعملت لذلك أعمالا. ما هو بس استغفر مرة واحدة ونسي، قال: فعملت لذلك أعمالا، بل في رواية قال: فما زلت أصلي وأتصدق وأصوم تكفيرا لذلك الذنب. ختاما يا أحبة، أختم بمقولة علي بن أبي طالب رضي الله عنه حين قال: إن الدنيا ارتحلت مدبرة، وإن الآخرة ارتحلت مقبلة،
ولكل منها بنون، فكونوا من أبناء الآخرة ولا تكونوا من أبناء الدنيا، فإن اليوم عمل ولا حساب، وغدا حساب ولا عمل. أسأل الله العلي العظيم رب العرش العظيم أن يوفقنا لذكره وشكره وحسن عبادته. الله يكتب أجركم ويتقبل منا ومنكم. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.